يلا وينكم؟ انا ايش قلت لك؟ ما قلت لك بيبيتي ما راح تسوي لك تمن باقله؟ اعرفها. لا حبيبتي لا. اعرف كل واحد شي يحب امه. هاي جت تحكي، انا قلت لها لا تسوين تمن باقله لان عندي تحسس من عنده. يلا شنو الفايدة؟ مسوي برياني بكشمش. عزلي، شنو المشكلة؟ شنو هندسة؟ وشنو اني اكل؟ لا اظل اعزل. لا. هاي جيل أكلي وعزلي. الوقت. ام نفس. هاي. اني خايفة من الباميه لان الباميه بلاله والدجاج طالع ريحه. نيران. امي متى تحط بهارات اصلا؟ نيران. قبل بالفين روح وديني. نيران. البارحة. مو جاي اصيح عليك. البارحة. ها بابا. جيبي لي glass مي. مال كليجة. تخبل، اليوم راح تجربوها وخليت لكم حاطه. ما دزيتي لي المقادير. ها يا بنات. هاي ايش بيهم وجه اليابس؟ شلون نتعشى؟ عاشت ايدك ماما. المرقه المرقه فدوه. تدرين ماما ايش قد اني اطبخ كل يوم، بس ما قدرت اسوي الاكل نفسك ومثل نفسك من اروح لك فدوه. شو مبين حكيك مبين. والباميه تخبل. لا والله ماما، بس انت شوية الملح تحطيه قليل، يعني انا ادري على مودي شو علي. يلا يلا يلا. بس والله دوم ما كلش لا حد طيب. يقلبها، انا اقلبها. صار. شكرا. بعد اكو، جيبوا. اقول لك هذا شو 24 ساعة نايم، مريض لو بشي؟ عوفه نايم، خليه يرتاح. شو انت خلى ذلك يمي، مو الكل ده تحكي. انت تتخبل من تشوف احد نايم. بابا هذا ما نايم، هذا مستشهد بنص هاي الهوسه.